بزاف ديال المغنيين كيغنيو الاغاني ديالهم وكيدوزوا، ولكن كاين فنانين كيدخلوا بصوتهم للتاريخ. محمود الإدريسي كان واحد من هاد الاصوات اللي ما كتنساش. من الرباط ومن سنة 1964 بدا الرحلة الفنية الطويلة ديالو، وفرض راسو كواحد من رواد الأغنية المغربية الأصيلة، بصوت طربي قوي وأداء عامر بإحساس. ساعة سعيدة، محال واش ينساك البال، وعيشي يا بلادي عيشي، أغاني ولات جزء من الذاكرة الفنية ديال الأجيال كاملة، وبقات كتسمع حتى من بعد الرحيل ديالهم. ولكن محمود الإدريسي ما كانش غير مطرب، كان حتى ملحن، ولحن أعمال ليه والأسماء بارزة في الأغنية المغربية، من بينها نعيمة سميح ولطيفة رأفات والبشير عبدو. وفي 26 نوفمبر 2020 سكت صوت محمود الإدريسي إلى الأبد بعد مضاعفات إصابته بكورونا، ولكن الفن الحقيقي ديالو ما ماتش، وصوت محمود الإدريسي باقي عايش في ذاكرة المغرب.